أحسن وأحسن وهالظروف تتحسن ونخلص من معاناة الحرب الطويلة يا رب. يكفي شعورك بالسلام بالأمان إنك أنت طالع، صح بلد مدمر وصح حالة تعبانة جدا، لكن شعورك إنه नाजरीन मैं पहुंचा हूं लेबनान जहां पे जंग إنه العام هذا أفضل من العام اللي فات. مأساة بمعنى الكلمة، يعني وضع صعب جدا على الناس، حياة صعبة، معيشة صعبة، أغلب الناس بيوتها انهدت، في ناس مش قادرة تجيب مونة رمضان لشهر الفضيل هذا، بس أملنا بالله كبير، ربنا ما بنسى حدا من فضله. أغلب الناس ميتة تعبانة مش قادرة توفر، والمساعدات هذه اللي بتيجي ما بتيجي للجميع. أنا واحد من الناس ما جتنيش مرة واحدة، أنا إلي 25 يوم اليوم جاي من الجنوب، مرة واحدة جتني، وسجلنا وعملنا على كل الروابط، اللي بدهم إياه بعطوه، اللي بدهم إياه بقيموا اسمه بحط، وضع صعب يعني. هذا المفروض السوق يكون العالم فوق بعض في اليوم هذا، يوم احنا الوقفه الكبيره، يعني بكره بده يصبح رمضان، كانت العالم هذه بالساعه هذه انا ما اقدرش اقف ابيع ولا اشتري، انا ما اقدرش اكلمك ولا اكلم الثاني ولا الثاني. اليوم الدنيا صعبه، اختلفت كليا، الوضع صعب جدا.